اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة دارنا ومستقرنا. يا سامع كل نجوى، ويا كاشف كل بلوى، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون، نسألك إلهنا أن تختم لنا رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم اختم لنا رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم من كان منهما حيا فأطل في عمره وأحسن ختامه. اللهم ومن كان منهما ميتا فأنزل على قبره الرحمات. اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب وحدنا، لا أنيس ولا ونيس. اللهم نور قبورنا وأحسن ختامنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، وارفع اللهم بفضلك راية الحق والدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تخرجنا من جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مبرور.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.